رمضان. فقد عاد رمضان وقدر لنا أن نعود معه لنشهد أيامه الغراء ونحيي لياليه الزهراء. أيها المسلمون، إن من أعظم نعم الله عز وجل على عباده المؤمنين أن من عليهم قبل أيام قلائل ببلوغ موسم من مواسم الخيرات، هو شهر رمضان ذو الرحمات والبركات، شهر يفرح فيه الصائمون ويربح فيه عند الله العاملون، شهر فرائضه مضاعفة على فرائض غيره من الوجوه ونوازله كفرائض غيره من الشهور، شهر الجود والصدقات، شهر الصائمين العشرات وتكفر فيه السيئات. فرض الله علينا صيامه وسن لنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قيامه. كان رسولنا صلى الله عليه وسلم تسليما يبشر أصحابه ويقول لهم: أتاكم شهر رمضان شهر بركة ينزل الله فيه الرحمة ويحط الخطايا ويستجيب الدعاء ويباهي الله بكم ملائكته، فأروا الله من أنفسكم خيرا، فإن الشقي من سلم فيه رحمة الله. عذاب ليس منه في مجمع الزوائد إلى الطبراني. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلت الشياطين. رواه البخاري ومسلم. وقد كان من هديه صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان وهو أكمل الهدي الإكثار من أنواع العبادات، فقد كان أجود الناس بالخير وكان أجود ما يكون في رمضان، تكثر فيه الصدقة والإحسان وتلاوة القرآن والصلاة والذكر والاعتكاف. وحث علينا الصلاة والسلام على العمرة إلى البيت الحرام في رمضان. قال صلى الله عليه وسلم لامرأة من الأنصار: ما منعك أن تحجي معنا؟ قالت: كان لنا ناضح فركبه أبو فلان وابنه لزوجها وابنها وترك ناضحا ننضح عليه. قال: فإن عمرة في رمضان تقضي حجة المعين. متفق عليه. وكان عليه الصلاة والسلام يخص شهر رمضان من العبادة ما لا يخص غيره من الشهور. وقد كان عليه الصلاة والسلام يخص شهر رمضان من العبادة ما لا يخص غيره فيه من الشهور. فاحمد الله عز وجل على نعمة بلوغه واشكروه بالجد والاجتهاد وعبارة أوقاته بأنواع الطاعات. فأغفروا رحمكم الله بحفظه من الزمن والآلام، فهذه أزمنة الفضائل، فأين المغتنمون؟ وهذه مواسم التجارات الرابحة، فأين الطالبون؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل: إني امرؤ صائم. والذي نفس محمد بيده لقلب فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح، وإذا لقي ربه فرح بصومه. أعانني الله وإياكم على صيامه وقيامه إيمانا واحتسابا، وغفر لنا جميع الزلات، وستر علينا كل الخطيئات، وسامحنا يوم السؤال والمناقشات. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي غمر قلوبنا